التصوير والمونتاج أمير بغداد. ممنون ممنون. الوادم تالي وانت صرت موتال بعيني، وقمت اشوفك جبل موتال. الوادم تالي وانت صرت موتال بعيني، وقمت اشوفك جبل. حسن رئيس الحكي حسن. وعلي من تجفى موتا مثل موت الجقاره بشفة المستولة خير. وين علي حطاب؟ بجيت عليك من شرقة لحد ما، بجيت عليك من شرقة لحد ما غربت، وانا ما شاك لحد ما تراهم احفروا لاهل لحد ما تجي هالبت يرد النفس بيه. وعد جيناك بجدم، اجيناك بجدم اسرع من الجيلة، اجيناك بجدم اسرع من الجيلة، وش ما همك كبر بقلوبنا نشيله. اجيناك بجدم اسرع من الجيلة، وش ما همك كبر بقلوبنا نشيله. يا ابو دار اللذيذ ايش وقت ما ينجاب يحصد بس اللذيذ العاشر الهيل. يا ابو دار اللذيذ ايش وقت ما ينجاب يحصد بس اللذيذ العاشر الهيله. ويا خيالها، يا خيالها لو كبر سلها تغير، ترى لغيرك ابد ما لاقتك حيل. اسولف لك سوالف والحكي مشهور. انا وياك، انا وياك. عافية والله، عافية ابو علي، هذا عافية. ابو علي اسولف لك سوالف والحكي بشهود. لا لا. اهلا نصر الكرم والغيرة والصدود. عماني عوس ورا هذا الزلمة هو سريده. اسولف لك سوالف والحكي بشهود. والله ما وراك. اهلا نصر الكرم والغيرة والصدود. مثل طيحة النيزك شايفه من يطيح، هيك نطيح قدامك يا بن صير. وهذا الحج محمد والله ابو علي هذا والنعم. مثل طيحة النيزك شايفه من يطيح، هيك نطيح قدامك يا بن صيهود. وحطوا فيه لولا وقالوا يخون. حطوا بيه، حطوا بيه لولا وقالوا يخون. عاشرته ولقيته بكل شي وفاي، صاحب صاحبه وما يجسم الزاد، مرات النفس يتجاسم وياي. ابو كرار صاحب صاحبه، صاحب صاحبه وما يجسم الزاد، مرات النفس يتجاسم وياي. الزرع ما بي ثمر صوج اللي يزرعون. اي والله الزرع ما بي ثمر صوج اللي يزرعون. حطوا بس ماد وعافوا الماي، وعاشرت قبلك وادم الشحت علي بشلونك. عاشرت قبلك وادم الشحت علي بشلونك. بعيونهم ما مش حكي مثل الحكي بعيونك. زادك لذيذ وبي بخت، زادك لذيذ وبي بخت، كان حالف بشيبة نبي من نحلف بماعونك. اش ما حكوا عنك لا تهيم، عميان والذم القمر خليهم يذمونك. اش ما حكوا عنك لا تهيم، عميان والذم القمر خليهم يذمونك. وما دام نشتم الهوى شرايه كان بكل وقت. احنا تغرق حتى الحوت، احنا حتى الحوت، حتى الحوت، حتى الحوت، حتى الحوت. مثل قوم. بالك من خنيث القوم، بالك قام تيسلها، واحذر لا تورج اسرار خاف يروح ينقلها. عم شنو عيب اللي يعيب الناس وروحه ما معدلها؟ صديقك لو يخون الزاد وينكر عشرتك كلش، لا تكثر العتب وياه، طير اول وتالي يرد فوق العش. غمجيدك بملح الزين تلقاه بالهلا يفرش وتشيم وتباهى بهذا. صديق الما يعيرك يوم ويسولف من بمكفاك، حط هذا بقفص من ذهب وقت العايزه يمناك. او لا تحكم علي بالغيظ، او لا تصدق بهذا وذاك، يا حكي العالم طرقاعه. وعلى الصديق الما يعيرك يوم ويسولفهن بمكفاك، حمود حط هذا بقفص من ذهب وقت العايزه يمناك. ولا تحكم علي بالغيظ، ولا تصدق بهذا وذاك، يا حكي العالم طرقاعه. عمي انصحك يا تريد اصحاب مو كلهم تقول عضاي، القصب لو ينسقي بتراب كان من وقت خان الماي. نصحك اي بخدمتك. اي والله ممنون سيد. وبعد سوينا مثل ابو علي. ولا يهمك سيد. لا مو ماجد عن الصف. اي والله نعم. عم الصاحب لو يخون الزاد وينكر عشرتك كليش، لا تكثر العتب ويا الطير اول وتالي يرجع على العش. خاله غمجيدك بملح الزين تلقى بالهلا يفرش وتشيم وتباهى بذوله. الله الله. عم الصديق الما يعيرك يوم ويسولفهن بمكفاك، حط هذا بقفص من ذهب وقت العايزه يمناك. لا والله مثلك ومثل غيرك وهواي الولد بيه خير، هاي كلها بيه خير عباد الله. والله صديق الما يعيرك يوم ويسولف بمكفاك، حط هذا بقفص. اسلم قاعد كريم والله قاعد. الله ومحمد وعلي، والله سالمين سالمين. الله ومحمد وعلي. صديق الما يعيرك يوم ويسولفهن بمكفاك، وبعليه وحط هذا بقفص يا اخوي وقت العايزه يمناك. ولا تحكم علي بالغيظ، ولا تصدق بهذا وذاك، يا حكي العالم طرقاع. عم انصحك يا تريد اصحاب مو كلهم تقول اعضاي، القصب لو ينسق بتراب شا من وقت خان الماي. خل طبعك طبع ناقه تعرف ايش رايد الحداي، خل طبعك من طبع الناي. يسلم سيد، يسلم يسلم يسلم. الربع يراد تدخل عارفه بميزان، يا ابو مأملك وصحبان تجوى واكو بس لسان، اكو مثلك غيور واكو لا شيطان يرتاح من الطيح بعازه. عم الربيع الرائع بميزان، اكو صحبان تجوى واكو بس لسان، اكو قدها وغيور واكو لا شيطان يرتاح من الطيح بعازه. يا قلبي تحذر من ربعك، ربعك بس هوسه مبينين، وغربلت الصحبان بمنخل ما حد بين منهم زين. يا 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 يا. وين علاء؟ يا قلب تحذر من ربعك، ربعك بس هوس مبينين، وغربلنا الصحبان بمنخل ما حد بين فيهم زين، قلت لهم بالفخ طحتانا وقالوا كلش متأسفين ما نقدر نفزع بالضيج. عمي قلت لهم بالهم طحتانا وقالوا كلش متأسفين، عمي ما نقدر نفزع بالضيجة. قلت لهم هاي مجازاتي عفتوني وضحكوا. عمي لحظة تذكروهن وقفاتي من كنت اركض للين خاني. عمي ما نركض لا يذبح حسك، عمي قالوا ما نفزع لك بسك، عمي انت تسوي شارة لنفسك ولحق حط لروحك شارة. قلت لهم بيع المعدن كم، والله شكيت بعشرتكم، ومن باكر عارض قعدتكم والزين اللي بيكم يشري. حمود لا تنغر تقول اعضاي لا تنغر، عم هضيمة تطيح منها وفوق تتقنطر، وخليك بثقلهن خير تتشيلات. لا ابو محمد هنا ترى الدنيا قضت يا عضاي لا تنغر، يطيح الفوقها ويوقع ويتقنطر، وخليك بزمرهن خير تتشيلات، الخفيف بيومهن يا زحمه لو ينجر. انا بالنسبه لي اذا يسالوني يقولوا لي وين تحب تهوس، الله شاهد بالشعله، بس هسه الشعله متغيره عمي. لا متغيرين، فراح اهوس هوس انا مهوسها قبل. عمي سولف من يجيك الدار بوش تقمز تقمز، واحذر من كلام الناس الماي ويدهن يفرز، ظل مهيوب ما ينعاب سيف البرقاب يحز، اكرهه وما اصير حذال من خطاره دوم يجز، ومثل طبعه فلا موجود، ترى العاقول مني بز، عقل تلبس تراها الناس بس تشخن المرعز، وترى الفنجان مو بطران اذا رد بيميني يهز، العز مثل البخت يا ناس هواي ما تملك العز، العز من الله يخليك، العز من الله مفصل ما يرحم وهذا الزلمه راد له هوسه، كتبت له هوسه وانا خادم الكم هاي الشعله كلكم، بس الخطار اللي يجي ويقول حيهم او يطلب جواب كل الجلال، كل الجلال، كل التقدير الكم، يشهد التاريخ علوم الكم فلا تنعد، الكم يشهد التاريخ علوم الكم فلا تنعد، الساتر والدعم والدين بس ما حد يعرف اشقد، فزعته ولمن كانت حار ما تانيته والتبرد، فزعته ولمن كانت حار ما تانيته والتبرد، اربط فزعته ولمن كانت. اسمك يتكلم والهم باسمك يتكلم، والهم باسمك يتكلم، والهم باسمك يقولون كان بكل سلف حواف على فلك واذا ناطور بالديره يبوق ولا تظنه يخاف، هسه اللي نطرك يسطو فوق البيت يبوق وابد ما يشاف، ويبوق السلعه الممتازه قبل بنت العرب مهيوبه من تفوت، ما حد ينظر لها لا يطلع صوت، هسه وياها يمشون مع الزاتوت، كل هذا ويتحرش بيها، قبل كان الملح مهيوب والياكل يغزر بيه، واذا يدخل دخيل الدار قطع لا زمان تطيح، هسه الياكل بماع.